سامبلومون غادي نعوض الار ان من العلاقه اللي الفوق، انطلاقا من هذه، من هذه العلاقه هذه الشباب نعوضها هنايا. دونك غتولي عندي هنايا حتى بما ان الانرجي توتال ولات مرتبطه بان، دونك هنا مثلا هنا ان في النيفو ان ايكال واحد عندي او 1، في النيفو ان ايكال 2 عندي او 2، وفي النيفو ان ايكال 3 عندي او 3. دونك او 1 او 2 او 3. et donc c'est tout simplement غادي تولي لنا l'expression de l'énergie totale تسمى l'énergie totale n تساوي ليا شنو؟ وي شنو غادي ندير الشباب؟ غادي نجي لهنا موان او au carré 8 بي إبسيلون زيرو. دونك واش فهمتوا شنو كندير؟ كنعوضها بهاد العلاقه اللي الفوق إبسيلون زيرو، دونك غادي نعوض ار ان بالعلاقه اللي الفوق ياك، العلاقه الفوقانيه. دونك هي شحال اسيدي؟ هي هنا عندنا اش ان بعدا ان كاري اش كاري إبسيلون زيرو او كاري ام او فوا بي. دونك غادي نختزلو ببي، مازلنا شي حاجه اخرى نختزلو بها، الاو غادي تطلع للفوق. دونك لينيرجي توتال شحال كتساوي ليا؟ وي دونك كتولي لنا هادي غتطلع للفوق، دونك كتولي لنا موان او على بويسونس 4 او على بويسونس 2 في او على بويسونس 2. غادي يطلع لنا حتى لا ماس دو ليليكترون، والشيء الاخر كله غيبقى لتحت. دونك كتولي لنا وي إبسيلون زيرو، إبسيلون زيرو في إبسيلون زيرو سي إبسيلون زيرو على بويسونس 2 فوا اش كاري فوا ان كاري. ومرة أخرى سنكتشف أننا سنحصل على مجموعة من الثوابت التي سنختزلها هذه المرة، هذه كتسمى لينيرجي EH0، لينيرجي الهيدروجين à l'état فوندامونتال، والتي تساوي بيان سور شنو هي الوحدة ديال الطاقة؟ بيان سور هنا ان او ان، وحدة ديال الطاقة سي الالكترون. إلا درتو لابليكاسيون نيميريك غتلقاوها كتساوي موان 13.6 الكترون فولت. Et donc finalement غادي نقدروا نديمونطريو ان او توتال على فوالا en fonction de n هي moins 13.6 sur n carré. فوالا هذه هي العلاقة ديال مسيو بور. Donc l'unité bien sûr c'est l'électron volt. Et voilà دابا غادي ندوزو اسيدي نديرو واحد الريزومي بسيط، من بعد ندوزو لواحد ليكزيرسيس. دونك غادي نخلي لكم واحد ليكزيرسيس من بعد هذا اللايف هذا ان شاء الله، وغادي تحاولوا تجاوبوا عليه. كندير واحد الريزومي.
فوالا هذه هي الذره ديالنا. نديرو هنا النواة. اوكي، هذه النوايو اللي هي ديك الدائره الوسطانيه هي النوايو. غادي نجيو اسيدي غادي نعبرو على لي نيفو. هذا نديرو اسيدي هو ان، المهم جوسكا لانفيني. هنايا n égale 1 2 3، n égale 2. هنا n égale 1. Et bien sûr c'est le noyau. فوالا دونك هانتوما الشباب في N1 عندي R1، في N2 عندي R2، في N3 عندي R3، و في N l'infini عندي R bien sûr l'infini. و bien sûr ملي هضرنا على الانرجي قلنا انه في النيفو N1 كتكون الالكترون عنده واحد الانرجي E1، في 2 كتكون عنده اون انرجي E2، وفي 3 كتكون عنده اون انرجي E3، وفي 4 كتكون عنده في الانفيني تكون عنده اون انرجي E لانفيني. هنا شباب يمكن لي نحسب الانرجي ديال الالكترون في اي نيفو كما يمكن لي نحسب سيدنا دلتا، مثلا دلتا من هنا لهنا. دونك تقدروا تحسبوا لي دلتا مثلا. انا نعطيكم اي مثال باش تفهموا، باش من بعد نعطيكم التمرين تكونوا قادرين تحلوه. دونك الا مثلا قال لي كالكولي دلتا او من 2 ل 1. دونك شنو هي دلتا او؟ تو سامبلومون هي ليطا فينال اللي بيان سور هي نيفو فينال، دونك المرحله النهائيه ديالو، الراس ديال السهم. دونك سي او 1 وي تري بيان موان l'état initial هي E2. or شنو هي E1؟ c'est tout simplement هي moins 13,6 sur 1 au carré. donc إلا عقلتو هي هادي هنايا فوق منا النيت بلا ما نعاود نكتبها، ناقص اللي هي زائد 13,6 divisé par 2 au carré. voilà, il suffit de faire une application numérique وغتلقاو دلتا او بالالكترون، تلقاو واحد القيمه هنا بالالكترون فولت. اي دونك اش حازنا حنا سيدي كاع نحطو لكم التمرين من بعد في لافان د اللايف، نحطو لكم التمرين دابا يلاه وبينوا لي يلاه الشباب اللي جاوب على هذا التمرين هذا عنده واحد المكافاه. دونك غادي نحط لكم ليكزيرسيس دابا. فا انسيري l'exercice. So I'm going to add new picture. So from file. So where is the exercise? Exo. Voilà, voici notre exercice. هذا سيدي. يلا الشباب ليكزيرسيس غادي نحاول نشرحه لكم باش ما نخليكمش كتعذبوا بوحدكم. خلاص اللي قادر يفهم ليكزيرسيس بوحدو غير صافي، غير يوقف في اللايف ويمشي يخدم ليكزيرسيس، يسكريني هاد البارتي هادي. اللي ما قادرش انا غادي نشرح لكم او ميم طون نحاول نشرح لكم حتى الطريقه باش تبقاو تخدموا لي زيكزيرسيس. يلا شباب دونك عندنا سيدي هنايا ان اتوم ديدروجين. شكون هما لي دوني نيسيسير ايسي؟ واحد الذره ديال لاتوم ديدروجين بيان سور، هادي دوني مهمه حيتاش علاش؟ لان الهيدروجين عنده زد ايكال 1. زد ايكال 1 يعني ان عدد الالكترونات عند الهيدروجين تساوي 1. انيسيالمون تا هي سطرو عليها مزيان
ليطا فوندامونتال حتى هي سطروا عليها مزيان. شنو قلنا الشباب باش كنترجموا ليطا فوندامونتال؟ ان ايكال ان ابسورب حتى هي سطروا عليها مزيان، يعني كيكتسب الطاقه، يعني خصني نلقى اون فالور اللي هي بوزيتيف. فوالا هي تري بيان. ما قالوا لنا هنايا ابسورب اون انرجي 10.2 الكترون فولت. ا كيل نيفو؟ دونك علاش كنقلب؟ بيان سور عطاني واحد الان وطلب مني نقلب على واحد الان. دونك غنحاول نشرح لكم السؤال الاول. سي تو سامبلومون هانتوما واحد الذره ديال الهيدروجين، قالك الالكترون كان انيسيالمون في النيفو ان ايكال 1. هذا هو عمو الالكترون كان في النيفو ان ايكال 1. هادي ابسوربي شنو؟ هادي ابسوربي اون انرجي فوالا ها هي انرجي بيان سور فوالا لوميير. دونك عندها واحد الطول موجي اون لونغور دوند. فشنو غادي يطرا سيدي؟ غادي ينتقلنا لواحد المستوى اخر اللي حنا ما عرفناش. n égale point d'interrogation. Donc c'est tout simplement comme ça, واحد الفلاش vers le haut. donc دلتا او راكم عارفين شحال كتساوي. دابا الا نيت نشرح هادي غير نخرج التمرين. فوالا دابا تقدروا تخرجوا ليا ان. دونك غادي جو باس à la deuxième exercice. دونك نشرح الدوزيام اكزرسيس. الالكترون دان اتوم ديدروجين انيسيالمون فوالا كان في 3 سطرو معاه على ايمي يعني يحرر، يعني هاد ايمي جايه من ليميسيون والتحرير يعني غادي يهبط لتحت. اون رادياسيون دو لونغور دوند دلتا. ا كيل نيفو سو تروف الالكترون؟ هنا ضروري نسيت ما زدتلكمش واحد العلاقه اللي هي جد مهمه اللي هي دلتا او ايكال اش نو ايكال اش سي sur lambda. Voilà, شنو هي H؟ c'est la constante de Planck. شنو هي nu؟ c'est la fréquence. شنو هي C؟ c'est la vitesse de la lumière، سرعة الضوء، la célérité. داكشي باش كنرمزو لها بالسي. السي كتساوي 3 fois 10 à la puissance 8 mètres par seconde ولا mètre seconde moins 1. Voilà, H c'est la constante de Planck. L'expression de la constante de Planck هي 6.62 10 أس ناقص 34 جول بار فوا سكوند. فوالا هانتوما كلشي بين يديكم دابا، غير اللي ما بغاش يخدم. الوغ نزيد نكمل نشرح التمرين. قالك اناتوم ديدروجين انيسيالمون جايه، خصني نكون كنعرف نحول التمرين للشيما ان 3. غادي يهبط ليا لواحد النيفو اللي انا ما عرفتوش. الهدف ديال التمرين هو انني نحدد هذا النيفو. هاد المره ما عطانيش لي دلتا او ولكن عطاني لا لونغور دوند، عطاني الموجه اللي ضربات ليا الالكترون. دونك هنايا نورمالمون ايمي يحرر، نديرها بشي كولور اخر باش يكون داكشي ناضي. فوالا ها هي لا لونغور دوند. فوالا لوندا كيحرر لينا واحد الطول اللي عنده واحد الطول موجي كيساوي ها هو هذا. فوالا 1027 امسترونغ. ويعطي واحد الان بوين دانتيروغاسيون. à quel niveau se trouve l'électron. دونك هنا ما نزيدش نشرح اكثر لانني الا شرحت صافي راه خرجت التمرين. يلا تقاتلوا وجاوبوني في الكومونتيرات في تحت من هذا اللايف هذا. فوالا هادشي اللي كاين في هاد الحصه الاولى، والله يوفقكم.